دونك هذا لو كور تاع لا دي اس واش فيه قلنا كاين دو غروند بارتي. حنا درنا ان سول بارتي ما درناش لي سيري تومبوريل. ما فين نبداو به مي راح الحال شويه على لي دوني سيكونسيال و سي كومان يسمى تبدل غير لي تيب دو دوني. كاين شويه حوايج ادابتي لي فالور نيميريك لي سيري تومبوريل اللي هما اللي فيهم دي سيري نيميريك و لا بليبار يسمى لي كونسيبت سي لي ميم. احنا شفنا لي دوني سيكونسيال وشفنا بارابور لي دوني نورمال نون سيكونسيال اللي شفناهم في الموديل اف دي ا. هذيك واش هما سي دي دوني سي دي باز دو دوني ودي باز دو دوني فيهم دي فالور نيميريك وفيهم دي فالور سيمبوليك. وقلنا لا بليبار دي تريتمون نديروا دي فالور سيمبوليك غير نديروا لي فالور سيمبوليك ومن بعد نديروا ادابتاسيون كما درنا في لي زاربر دو ديسيزيون. لي زاربر دو ديسيزيون نحسبوا لي فريكونس تاع لي فالور قداه يتعاودوا واذا كان عندنا دي فالور نيميريك نحكموا لو ميم الغوريثم نهزوا برك لا ميزور هذيك اللي نقيسوا بها لي فريكونس نولوا كما كنا خدمنا لا ميثود دو لا لوا نورمال في لو كالكول دو غان دانفورماسيون. قلنا نخدموا بلا لوا نورمال وشفنا لا فورميل اللي سما نهزوا نحسبوا لا مويان ونحسبوا لي كارتي بي انسي دو. بار كونتر في لي دوني نيميريك في لي دوني سيكونسيال بليتو عندنا نخدموا بلا فريكونس لا ريبيتيسيون لو نومبر دو ريبيتيسيون دي فالور. كي بدينا l'analyse des données séquentielles درنا لي ديفينيسيون دو باز. اول حاجه شفنا واش سي كوا ان سيكونس. ان سيكونس قلنا سي ان سويت دو سيمبول كيما شفنا لي سيمبول يقدروا يكونوا دي زيتا تاع ان سيستيم يقدروا يكونوا باغ اكزومبل كيما شفنا ليكزامبل تاع لي كارير تاع دي زومبلويي لي غراد باسي في ان كارير. وشفنا باغ اكزومبل كيما لي كارت جينيتيك لي كود دي جينوم قلنا سي دي سيمبول ثاني شفنا دي زيكزامبل منهم. ومن بعد قلنا بدينا اول حاجه شفناها لي غرافيك لا فيزواليزاسيون دي دوني سيكونسيال. قلنا كاين 3 غرافيك دو باز هما لو اي بلوت لو اف بلوت اي لو دي بلوت. لو اي هذاك لو اي بلوت اي كلمه لو اي ولو اف ولو دي. اي معناها انديفيديوال واف معناها فريكونسيال ودي معناها دو ديستريبيسيون. كي نقولوا اي بلوت معناها سي لو انديفيديوال شاك سيكونس شاك انديفيدو عنده لا سيكونس تاعو. باغ اكزومبل ان ايتيديون نهزوا لا سيكونس تاعو تاع لي بريزونس تاعو نهزوا لي ديفيرونت نهزوا لي زيتا تاعو في لي ديفيرونت سيمين. باغ اكزومبل عندنا 13 سيمين في ان سيمستر نهزوا لا سيكونس. لا سيكونس هذيك سي لا سيكونس هي قال باغ اكزومبل بريزون ابسون بريزون ابسون ابسون بريزون انسي دو سويت. نهزوا توت لا سيكونس تاع لا سيمين تاع بليتو لو سيمستر ونهزوا ان سيكونس اون ليتيدي. كي نجو اون ديسين لو غرافيك نهزوا لو اي بلوت نهزوا راك تسمعوني؟ Vous m'entendez? Oui انا نسمع. قلنا كي نهزوا لي بلوت نهزوا لا سيكونس انديفيديوال. انديفيديوال معناها نهزوا شاك انديفيدي نرسموا له ان سيكونس نرسموا له لو غرافيك دو لا سيكونس pour distinguer les états ونشوفوا les différentes variations des états. on préfère utiliser les couleurs. les couleurs معناها pour chaque état on spécifie une couleur. كيما هنا في les carrières des employés هزينا l'employé le cas de l'employement c'est le cas de travail de la personne de l'employé درناها en vert. c'est هذه la suite des couleurs vertes. هذه كامله معناها راهو الانديفيدي في تو لي موا هذا كان اون ايتا دو ترافاي. وجوبليس اللي هو لو شوماج وين تلقاو ان زون جون معناها الانديفيدي ولا لومبلوي ايتي اون شوماج انسي دو سويت. دونك هكا يبانوا لنا لي سيكونس يبانوا لنا لي سويت اسكو كاينه ان كونتينيتي تاع لو ترافاي كاينه ديسكونتينيتي كاينه بيرتورباسيون كاينه ان ان ايتا دومينون كاينه حاله عامه يسمى اغلب الاحيان واحد خدام ماهوش اون شوماج ولا اغلب الاحيان راهو اون شوماج. دونك هذه تسمح لنا باش نشوفوا بور شاك سيكونس كيما هنا رانا هزينا بور شاك انديفيدو ونرسموا له لا سيكونس تاعو. دونك هذه سي انديفيديوال. دونك هذه سا بيرمي في ان انديفيدو برك باش نشوفوا ليطا تاعو
En général, est-ce que la plupart des cas sont en chômage, la plupart des cas en travail, en formation, est-ce qu'il y a des formations بزاف, ما عندوش des formations. نقدروا نشوفوا pour un individu بس هذه يسموها le e-plot qui يعطينا une séquence ولا un ensemble de séquences يقول لي dessiner les e-plot. معناها je prends chaque individu وندير له un dessin تاعو pour le e-plot. Concernant le f-plot, le f-plot c'est la fréquence. كما هنا هزينا لو اف بلوت دونك نهزوا لي زيتا نشوفوا لي زانديفيدو اللي لي زيتا تاعهم سون سومبلابل سون باراي يعني عندهم لو ميم ايتا كما هنا لتحت هذه في لو غرافيك في الديابو اللي فيها 9.3 هذه اغوش هذه معناها عندنا 9.3% دي زانديفيدو اللي عندهم ان ايتا دو ترافاي بوندون توت لا بيريود. Ils n'ont pas changé d'état, كامل en travail pour toute la période. Par rapport à l'ensemble اللي هو 728 ولا 728 personnes, كاين 9.3% عندهم لو كا هذا عندهم ليطا هذا. تما واش نهزوا نشوفوا on prend les individus ونشوفوا les individus اللي عندهم la même exactement la même carrière ونحسبوا la fréquence تاعهم قداه ولا le taux تاعهم par rapport l'ensemble des individus كامل ونرسموا كيما بلا ميم مانيير اللي درنا بها في الايبلود ثم نهزوا انيتا ونرسموا بصح حنا علاه طلعناها بوسك في لاوتور لهناهم كامل كيف واش معناها هنا راهم لي زانديفيدي كامل عندهم لا ميم فريكونس شاك انديفيدي اللي ريبيتي ان سول فوا مي هنا واش معناها كي نديروا 9.3% كيما هكا وطلعناها بلاوتور هذه معناها سي بور دير بلي pour dire qu'il existe dans la base pour l'ensemble des individus, il y a 9.3% des individus qui ont une carrière de travail continue pendant toute la période. Quand on a 3.3 هذيك من بعدها واش معناها كاين 3.3% des individus عندهم هذه لا كارير هذه وحنا بويسك نطلعوها احنا نهزوها هذه كل لا اوتور هذه لاكس دي زيغريك هذه نقسموا عليه 9.93%. المهم لا سوم هذه كامل لازم تكون 100%. لا سوم تاع دي زانديفيد تاع لي فالور هذه لازم تكون 100%. حنا هزينا 1.1 ومن بعد تبدا تصغار كيولي واحد ان انديفيدي لو بورسونتاج تاعو بارابور 700 دونك الي 0.1 سنتيام ولا دونك راح يكونوا بزاف لي كارير ديفيرون. حنا نهزوا ان لونسومبل تاع لي كارير لي بلو زيلفي. هذه يسموها اف كي تولي اف فريكونس واش معناها نهز ان كارير ومن بعد نحسب لا فريكونس تاعها قداه راهي تتعاود لا كارير بور لا كومباري او زوتر تيب دو كارير. هنا نقدروا نشوفوا من هذه من الاف بلوت نقدروا نشوفوا وينهم لي كارير اللي راهم قاعدين يتعاودوا بزاف في لا باز. ليه كنا نشوفوا لا كارير بور ان انديفيدي برك بصح حنا راح نشوفوا لا كارير بور ان انسومبل دانديفيدي كيما هنا راح نشوفوا باللي راهي 9.3% من الخدامه كل يبقاو يدخلوا يخدموا حتى لا فين تاع لا كارير يعني في لا بيريود هذه اللي هزيناها ما داروا فورماسيون ما خرجوا كونجي ما خرجوا ستاج ما خرجوا دونك باقيين كيما هكا. دونك هذه سا دون ان انفورماسيون كونسيرنون لو كامل لا باز دي انديفيدو. وعندنا لو ديبلوت هي لا ديستريبيسيون كيما هنا واش هزينا في لا باز واش نبداو اول حاجه نديروا ان اوردر نتاع لي زيتا كيما هنا نهزوا الاوردر دي زيتا فوالا كي يدخلوا الاوردر دي زيتا هاو عندنا ان اوردر لهنا ديجا عطينا كيما هذا الاوردر نهزوا لومبلويمون هو لو فير هو لو بروميي ولو جون الاورانج هو لو دوزيام لو بلو هو لو تروازيام انسي دو. كي نهزوا الاوردر هذا نبداو نشوفوا بصح ما نشوفوش بور لي انديفيدو نشوفوا بور لي موا لو بروميي موا باغ اكزومبل نشوفوا لو بروميي موا ونشوفوا قداه كاينه من ايطا فير قداه كاين واحد خدام بويسك حنا واش عندنا لا بيريود على ان سيرتان نومبر دو موا من سبتمبر 93 حتى اكتوبر 98 on a des mois وعندنا لي زانديفيدي كل واحد عنده لا كارير تاعو لي ديفيرونت ايتا بور لي ديفيرون موا. دونك نهزوا لو بروميي موا ونشوفوا شحال كاين واحد خدام في ليطا فير
عليك نهزوه نحسبوا نشوفوا قداه بارابور لو نومبر ديتا. لو نومبر ديتا هو لو نومبر دانديفيدو. عندنا 720 ولا 452 كيما هنا. دونك 452 قداه فيهم راهو فار في لو برومي موا، قداه فيهم راهو فيولي، قداه فيهم راهو جون، قداه فيهم راهو بلو، قداه فيهم راهو روج. ونشوفوا ونحطوا لابار تاعنا، نزيدوا نشوفوا لي دوزيام موا اي انسي دو سويت. كي نهزوا تو لي موا تخرج لنا هذه ليفوليسيون. تسمى لو توب كيما هنا نقدروا نشوفوا اسكو لو تو دو ترافاي il augmente ولا il diminue par rapport à l'évolution des temps. يعني كل وين افونسي اسكو راهي لو تو دو شوماج راح ينقص ولا راهو يزيد، ولا لو تو دو ترافاي راهو ينقص ولا يزيد. هنا نشوفوا هنا في لا كورب تاع لو ترافاي لو جون، شوف راهو قاعد يزيد، راهو قاعد يزيد يطلع منه. ثاني هذا لو فير بليتو راه قاعد يزيد. ثاني لو جون هذا قاعد يزيد. لو جون هو لا كولور دو جوبليس، لو شوماج ثاني. داكور، تسمى لو نومبر دو شوماج ثاني اللي ينقص واش هما لا فورماسيون، الناس اللي اون فورماسيون كيما في لو فيولي هذاك ترينينغ اون ستاج. هنا في البدايه كانوا الناس يديروا بزاف لي ستاج، وبعدين ينقصوا الناس اللي يديروا ستاج يولوا يخرجوا اون شوماج، وكان اللي يدخلوا يخدموا. داكور، دونك هذه دونك سا دون ان ابيرسو على ليفوليسيون دي ديفيرونت كارير. فهمت شو كاين اخرين ندخلهم وما يدخلوش؟ راكم تسمعوني؟ فرجل لي. أنا نسمع فيك شيخ. اي بويس كاين اخرين فو كوليغ يدخلوا اكسبتيهم بعد هاي تقطع الدرك وعاود ترجع. سي بوسيبل. دونك سي بون هذا بور لي غرافيك. هذا لو اف بلوت و لو اي بلوت و دي بلوت. دونك عندكم لي زيكزامبل ثاني، عندكم هذوك نشوف لي زيكزامان. انا نشوف ترى بار اكزومبل كيما هنا لو دي بلوت. انا واش درنا؟ حنا عندنا لا باز تاعنا هاي اللي عطيناها في ليكزامان، هذه سي لا باز تاع لي زيتيديون. وهذا الكارير، هذه لو برومي ايتيديون. وي وي بوزاه. دونك هذه لا باز دي زيتيديون، وهذه من لي زيتاب تاع لي زيتيديون في لي ديفيرونت اني. كيما ليتيديون او 1 هذا 2009 2010 كان يقرا نورمال. ماهيش تبانش. ما كانش صح. عندك بارطاجي بارطاجي l'écran. هاي تبان. ويش تبان. فوالا هذا ليتيديون 1 لو برومي ايتيديون. هم ليطا تاعو من 2009 2010 حتى ل 2018 2019. هنا ان معناها ايتيديون اون ايتا نورمال، معناها راه يقرا نورمال. 2010 2011 كان نورمال. 2011 2012 رودوبلي، دونك عاود العام. 2012 2013 سي هذه دونك نشوفوا سي انسكري افيك كريدي، طالع اون كريدي. 2013 2014 رودوبلي. 14 15 كان نورمال. 16 15 كان رودوبلي. 16 17 كان اون كريدي. ودي اون 2017 2018 كان ديبلومي. و 2018 2019 ديبلومي. دونك هاو عندنا لي طان تاع ليتيديون. حنا واش درنا؟ رحنا اول حاجه باش بور ديسيني لي غرافيك هزينا هذم لي زيتا ان ار سي دي او ا وعطيناهم دي كولور. عندك هاي لتحت ان ار سي دي او ا دي ديفيرونت ايتا. ان ار سي وين راه كاين بي هنا ثاني بي كاين بي. هاي بي بلوكي. هاي دونك لي ديفيرونت ايتا عطيناهم دي كولور. عندي ومن بعد بدينا كل نحاولوا نرسموا لو اي بلوت. نهزوا الاول ليتيديون الاول او 1 ونبداو الان نحطوا له لا كولور تاعو، ان نحطوا له لا كولور، ار نحطوا لا كولور، سي انسي دو سويت. تخرج لنا ان بار فيها لي ديفيرونت كولور اللي تعبر على ليطا تاع ليتيديون في لي ديفيرونت اني.
كي قلنا لو ديبلوت واش نديرو؟ هزينا بالترتيب كيما راه. الاول هو الان. دونك انا نشوف في لو برومي، معناها هنا راح نحسب لاني. انا شفتو 2009 2010 10 11 12 انسي دو سويت. بور لاني 2009 2010 نبدا الساعه الان هذا نشوف باسكو انا هذا الترتيب اللي درناه عندي. ان شحال كاين بارابور باسكو انا عندي شحال من ايتيديون؟ عندي 7 ايتيديون. فوالا حتى ل 7 عندي 7 ايتيديون. دونك جو في فوار شحال كاين من ايتيديون اللي عندهم لا كولور بلو ان ليطا ان في 2009 2010. دونك عندي هنا تو لي ايتيديون عندهم في ليطا نورمال بدينا عندي. دونك 7 سور 7. كي نروح ل 2010 نبدا بان الساعه الاولى. دونك عندي 1 2 3 4 ومن بعد نشوف ليطا اللي بعدها. ليطا اللي بعدها بعد الان هو الار. ار عندي 1 والسي عندي 1. دونك نروح نشوف عارف في لا ريبونس عندنا ار الفوق هي هاي ار عندنا واحد والسي عندنا واحد. هاي فير اي اون بلو اون فير اي اون جون اي اون فير اي انسي دو سويت. بور شاك موا نحسب قداه كاين. بصح جو دوا ريسبكتي لوردر دي كولور اللي حطيته في الاول باش تبان لي ليفوليسيون. لو كان باغ اكزومبل نهز هنا نحط لو جون الاول ولو بلو الثاني ما عادش تبان لي لا كورب نتاع لو بلو. هنا لو بلو هاي تشوفوا ليفوليسيون تاعو كيف باين كيف راه يدير التطور تاع لا كولور بلو ولا لا كولور مارون. هاي شوفوا كيف تطور. تبدا من هنا صغيره هنا انيكزيستونت خلاص ومن بعد تخرج في 2014 2015 ومن بعد تبدا تكبر. بان لي هذم لي ديبلومي بداو يخرجوا في 2014 2015. هاي ديبلومي بدا ديبلومي ومن بعد ولا واحد ومن بعد ولا زوج ومن بعد ثلاثه وبداو يكبروا لو نومبر دو ديبلومي بداو يزيد. داكور هذا ديبلوت. كاين لا سيكونس دي زيتا مودو. لي زيتا مودو واش معناها؟ ان ايتا مودال هو ليطا لو بلي فريكون في ان موا. نروح نهز لي موا تاعي كيما هنا ما عنديش لي موا عندي لي زاني. دونك في لاني الاولى 2009 2010 وينها ليطا لو بلي فريكون. نرجع لا باز تاعي ونشوف وينها ليطا لو بلي فريكون. سي ان في 2010 2011 ليطا فريكون سي ان. 2011 2012 ليطا فريكون سي بالك ان ثاني. ومن بعد تولي عندي ان ومن بعد ار هو اللي فيه زوج انسي دو سويت. دونك تشوف ديما ليطا لو بلي فريكون اللي يتعاود اكثر. او عندي ان ومن بعد ار ومن بعد ان يرجع ومن بعد يرجع بي ومن بعد ان انسي دو سويت. دونك هذا يسموه لي سيكونس دي زيتا مودو. بصح اون ريسبكت لوردر تاع لي زاني باش نشوفوا اسكو كاين ان ايطا هو اللي غالب يعني ديما يبقى يمشي ولا كاين دي زيتا اللي يكونوا في لا بليبار دي طون يكونوا هما اللي دومينون في لي ديفيرونت اني. داكور فوالا. دونك هاني كي شفنا لي جرافيك دوزيام دي شوز. وي كاين بليزيور étudiants ما مش عارفين كيفاش يدخلوا بالك باسكو عندهم ان بروبليم ils ont envoyé des messages pardon. هاني قبلتهم كيما ورياشي هاني دخل درك ما بديش بليزيور étudiants قاعدين يحيى هذا قاعد يعقوب سنه قاعده كل مره نكسبتيها وتعاود تخرج. البروبليم جوستومون نهضر عليها هي. قالت لي ماهيش يخرج لي. تري بيان داكور داكور صح. فوالا نشوفوا بعد لي جرافيك شفنا ما زلنا في لا فيزياليزاسيون دي سيكونس. كاين دي جرافيك دي كورب نديروهم بور ريبريزونتي ثاني ليفوليسيون تاع لي ديفيرونت ايتا كيما لونتروبي هنا شفناها في لي باز في لي زاربر دو ديسيزيون. هذه موان لا سوم تاع لي بي اي لوغ دو بي اي تاع لو بورسونتاج تاع لي ديفيرونت ايتا. هذه واش تعبر يا اخي؟ قلنا كي صغار كيولوا ان ايتا دومينون واحد دومينون وكي تولي الماكس كيولوا لي زيتا كل كيف. دونك هي تعبر على مدى التوازن تاع لي ديفيرونت ايتا. قال في شهر معين اسكو لي زيتا راهم متوازنين ولا كاين ان ايتا هو الاغلبيه فيه. اذا كان لو ميم ايتا راح نلقاوها زيرو. كل وين تطلع الفوق معناها التوازن بين لي ديفيرونت ايتا راح يكون ليكيليبر انتر لي ديفيرونت ايتا اوغمونت. وهنا كيما هكا نشوفوا لا فيغور سويفونت ريبريزونت لا سيري دونتروبي d'une séquence de données pour les intervalles de temps donnés des différents mois. كيما هنا l'entropie هاي ليك تبدا نهزوا لي فالور. كيف نحسبوها؟
نهزوا باغ اكزومبل هنا في لا باز تاعنا. هيا نرجعوا ليكزومبل. فوالا نرجع على ليكزومبل. كون نهز لا فريكون لا سيكون لا كورب تاع لونتروبي. واش معناها؟ نهز لاني الاولى كيما هكا، هاي شويه وتكوبي هاو يدير 40 مينوت. نعاودوا رينيون واحده اخرى نعاودوها بعد. هي فوالا قلنا بور كالكولي هذيك لا كورب تاع لا كورب دي زونتروبي. نهز لا بروميير اني وندير لا سوم تاع نشوف قداه فيها من ايطا. كاين واحد دونك راح تكون 1 7 sur 7 log 2 7 sur 7 موان. دونك راح تخرج 0. log 2 1 هو 0. دونك راح تخرج لي 1. دونك الاولى راح تخرج بليتو 0. الدوزيام واش عندي فيها كيما لو دوزيام اني فيها عندي الان فيها 4 وفيها 5 والسي فيها 1 والار فيها 1. دونك واش راح تكون؟ راح تكون موان 5 sur 7 log 2 5 sur 7 plus moins plutôt plus moins كيف كيف. دونك موان 1 sur 7 log 2 1 sur 7 تاع الار ومن بعد تاع السي موان 1 sur 7 log 2 1 sur 7 1 sur 7. دونك نحسب لونتروبي نلقاها طلعت شويه بيسك ليكيليبر مازالت الان هي الدومينونت بصح ليكيليبر بارابور لا بروميير اني سي اوغمونتي et ainsi de suite. كل مره نحسب ونرسم لا كورب تاعي. دونك سي اون كورب كي ريبريزونت ليفوليسيون تاع لونتروبي. واش معناها؟ معناها تطور التوازن بين مختلف الحالات نتاع بيان سور في هذا النظام. هذه لا سيري تاع لي زونتروبي graphique de la série des entropies. وكاين لا سيكونس دي زيتا مودو هنا شفناها في ليكزامبل واللي دايري موين باسي دون شاك ايتا. دونك هنا مثلا في كل نهزو عندنا لي ديفيرونت ايتا تاعنا ونحسب شحال هذه بور شاك انديفيدو. يعني في ان انديفيدو قداه كي يدخل باغ اكزومبل اون ترافاي قداه يريح او موين اون ترافاي. دونك نهز لا سيكونس ديال انديفيدو كيما هذه باغ اكزومبل ان سيكونس. هذا الاول باغ اكزومبل اللي فيه لو بلو ولو جون. هذا او موين قداه يريح كي يدخل في ان ايطا فير قداه يريح او موين. نحسب قداه المره دخل في ليطا فير ونقسم على لو نومبر تاعهم. نجمع ونقسم كيما باغ اكزومبل هنا في ليطا بلو ليطا جون بليتو. هنا دخل مره هاو بقى دو فوا بقى دو زيتا دو موا وزاد دخل مره واحده اخرى كيما في لافال هنا بقى 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 بقى 12. دونك سي 2 بلس 12 ديفيزي بار 2. هذه لا ديري موين باسي دون ان ايتا. نشوف في ان ايتا كيما هنا لا ديري موين باسي كي يولي هكا مره واحده تسمى تبقى هذيك هي تسمى لا فالور ديفيزي بار 1 تبقى لا ميم فالور يعني لا ميم ديري. دونك هذه ثاني ماهيش كاينه. هذا لا ماتريس كي ريبريزونت لي بروبابيليتي دو ترانزيسيون. يعني واش نحوسوا نحسبوا هنا؟ نحوسوا نحسبوا لا بروبابيليتي دو باسي دان ايتا ا لوتر. يعني سيبوزون راك اون شوماج ولا اون امبلوا كاين لا بروبابيليتي باش تفوت تبقى اون امبلوا ولا كاين لا بروبابيليتي باش تفوت اون شوماج. هذه كيف نحسبوها بور ان انديفيدو؟ بور ان انديفيدو نشوفوا ليطا تاعو لا سيكونس ونبداو نشوفوا اسكو بالنسبه ليه كيما هذا ليطا تاع اون ترافاي اللي راهو اون فير. يعني كي واحد يكون في ان ايطا فير كاين لا بروبابيليتي باش يفوت يكون يبقى اون فير. سي اون غروند بروبابيليتي. كيما هنا حنا نحسبوا كان اون فير في بالنسبه لو فير هنا 1 2 3 4 سيبوزون راهي هذه 20 باغ اكزومبل. كاينه في لي 20 فوا كاينه 19 فوا يفوت دي فير او فير وكاينه اون سول فوا يفوت دي فير
au jaune. Donc la probabilité de passer du vert au vert هي 19 sur 20. تسمى يعني une grande chance باش يكون واحد اون ترافاي ويبقى اون ترافاي. وكيف نشوفوا لي ديفيرونت ترانزيسيون كيما هنا ما كاينش لي ترانزيسيون بزاف كيما هنا في لو جون لا probabilité دو ريستي اون جون هي زيرو. علاه خاطر عندنا ان سول كا كيما هذه في لا كاتريام لا سانكيام سيكونس عندنا فات من لو جون فات لو فيولي. دونك un seul état il faut donc la probabilité de passer du jaune au jaune هي زيرو. la probabilité de passer de jaune au vert هي زيرو. ما كانش عندنا خلاص ان كا. Donc, la probabilité de passer du jaune au violet, il y a 1, égal à 1. Puisqu'il y a égal à une seule transition divisée par la somme des transitions, ou 1. Et ainsi de suite. Donc, on a le taux de transition, on a une matrice entre les différents états. On a les états faux, ou les états les lignes, ou les états les colonnes, on a هذه كيف نقراوها معناها كي نشوف هنا 0.98 معناها la probabilité qu'une personne ولا qu'un individu soit en chômage et passe en travail plutôt, il reste en travail, donc il y a 0,98. La probabilité de passer du travail au chômage, il y a 0,065. Donc on حسب l'état اللي عندنا. وعندنا ثاني l'entropie longitudinale. L'entropie longitudinale هذه ثاني individuelle. وشي هذه individuelle pour une personne باش نشوفوا هو لا بيرسون قبيله حسبناها على لي موا. مي دركا لونتروبي راح نحسبوها على دي انديفيدو شاك انديفيدو نحسبوا له لونتروبي تاعو باش نشوفوا اسكو هذا لي زيتا دو لانديفيدو هذا اسكو لي زيتا سون ستابل سون ايكيليبري يعني العدد نتاعهم متوازن ولا كاين ان ايتا غالب عليه كامل على لا سيكونس تاعو. كيف ثاني نشوفوا نطبقوا لا فورميل ونشوفوا لو نومبر دو ريبيتيسيون تاع لي ديفيرونت ايتا لا سيكونس دو لانديفيدو سا بور شاك انديفيدو بور شاك بيرسون. والاخرى هي اخر حاجه شفناها لا ميزور هي لا توربيلونس. قلنا كيما لونتروبي اخي شفناها قداه راه متعاودين لي زيتا ما يهمناش مرتبين ماهمش مرتبين جايين في الاول جايين في الاخر ما يهمش. بار كونتر وهذه سا بوز بروبليم يعني في سيرتان كا الترتيب مهم كيما في الكلمات ولا في الاخر ترتيب الحروف مهم ما يهم. مش معناها اذا كانوا كلمه فيها نفس عدد الحروف تاع كلمه واحده اخرى معناها هي نفس الكلمه لا. دونك يقدر يكون الترتيب هو اللي يشكل الفرق. دونك الترتيب مهم. اذا كان نحتاجوا الترتيب يولي الترتيب مهم تولي لونتروبي ما انه ريبريزونت با يعني صح لا دي ميزور دو كومباريزون تاع لي سيكونس. دونك واش نديروا كاين ناس حسبوا لا توربيلونس قلنا لا توربيلونس دخلوا فيها لي سو سيكونس فوالا هم لي سو سيكونس. اول حاجه قال لك لا توربيلونس هاي لا فورميل تاعها هاي log 2 في x st2 max une valeur هذه plus 1 على st2 x plus 1 وكل هذه log 2 نحسبوا في x ونحسب st2 max ونحسبوا st2 ونخرجوا لا فالور تاعها. كي نجيو نحسبوا في دي x وش هي قال لك هو لو نومبر دو سو سيكونس بوسيبل entre les différentes Est-ce que vous pouvez poser ce cours dans le site YouTube et merci d'avance. Est-ce que vous pouvez poser ce cours dans le site Ok, d'accord, نحطو يعني je l'enregistre Voilà. Donc ça va le cours va être arrêté puisqu'il y a عندي 40 minutes. Je vais l'arrêter ونعاود نحط le lien من جديد. C'est maximum 40 minutes في الزوم. D'accord, تسمعوا فيا؟ D'accord, monsieur. Donc je vais arrêter ou relancer باش نبداو la turbulence. Merci, je vous remercie. Ok.